السلام عليكم. معكم أستاذ أسامة، prof de comptabilité. لا فيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا فيه واحد لابارتي في لامورتيسمون اللي هي لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. دونك أول écriture comptable كنبداو بها هي l'écriture le jour de la session. Donc le jour de la session est إما غادا تدوز par chèque bancaire وبالتالي on va utiliser le compte banque، ولا غادا تدوز en espèces وغادي نستعملوا le compte caisse. و les deux comptes ce sont des comptes de trésorerie. بالنسبه للناس اللي كيقراو في السوبيريور، الناس ديال لا فاكولتي، بارفوا ملي كيقولوا لهم لا سيسيون داز باغ شيك بانكير ما غاديش يستعملوا لو كونت بانك، كيستعملوا لو كونت شيك اون بورتفوي، ساشون كو لارجون باقا ما دخلتش لينا لو كونت بانكير. في حالة الى لا سيسيون داز اكريدي، في حالة الى لا سيسيون داز اكريدي كنشوف لا دوغي ديال داك لو كريدي واش بلوس دان ان ولا موان دان ان. الا كانت بلوس دان ان on utilise le compte créance immobilisée. Par contre, il y a moins d'un an, on utilise le compte créance sur cession des immobilisations. Pour le compte accrédité, بمعنى la cession pour une entreprise هي واحد العملية ماشي اعتيادية، كتعتبر une opération exceptionnelle. كاين واحد le compte produit non courant اللي هو produit de cession des immobilisations، وكتبقى تغير ليموبيليزاسيون. تلاحظوا معايا الرقم الرابع غيبقى يتبدل على حساب ليموبيليزاسيون اللي عندك. الا بعنا باغ اكزومبل لي بروفي غنديرو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. الا بعنا ان ماتيريال دو ترونسبور برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الا بعنا باغ اكزومبل لي تي بي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. غير لي تي بي ما غنتريتيهمش في هاد لابارتي لأن كلشي كيعرف أن les TP ce sont des immobilisations non amortissables. Et pour le montant, كتحطوا le prix de vente ou bien le prix de cession. من بعد ما شفنا l'écriture ديال la cession غادي نشوفوا واحد l'écriture ديال la dotation complémentaire. وهاد la dotation complémentaire مرتبطة بديك l'immobilisation اللي تباعت، كنحسبوا ليها l'amortissement ديال العام اللي تباعت فيه. وباش نكونطابيليزيو هاد لامورتيسمون كنعرفوا ان لامورتيسمون عندها واحد انفلونس على لي شارج، عندها il entraîne une augmentation des charges. هادشي علاش كنديبيتيو لو كونت دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون. وفي لامورتيسمون لي في الثاني ديالها انها كتهبط من لاكتيف، يعني كتخلي لي زيموبيليزاسيون يفقدوا لا فالور ديالهم. كنكريديتيو لو كونت امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. وشنو كنحطو في المونطون؟ لانويتي ديال العام اللي تباعت فيه، علما ان لا دوطاسيون او بيان لانويتي في لي موا ديالها ما كديباسيش 12. دونك في لا ميم دات على لانفونتير لو 31/12 كنديرو واحد دونك كتجي لا ديرنيير ايطاب وكنبغيو نعرفوا هذيك لي موبيليزاسيون اللي بعنا واش ربحنا فيها ولا خسرنا، وبالتالي كنحسبوا ليها لو ريزولتا دو سيسيون. و لو ريزولتا دو سيسيون elle est égale toujours la différence entre le prix de cession et la V1. وهنا عندنا جوج ديال لي سيتوياسيون. الا كان لو بري دو سيسيون ديال ليموبيليزاسيون
كبر من la VNA ديالها, يعني la valeur ديالها le jour de la cession, on dit que l'entreprise a dégagé une plus-value. Dans le cas contraire, c'est-à-dire si le prix de cession de l'immobilisation est inférieur par rapport à sa VNA, on dit que l'entreprise elle a dégagé une moins-value. Donc, بالنسبة la vidéo ديال اليوم خدمنا la cession en négligeant l'incidence fiscale. يعني ما تسوقناش la fiscalité. Par contre, la cession كيفاش كيخدموها صحاب supérieur, les profs كيدخلوا ليهم la TVA. On a négligé la TVA في les calculs.